بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس السادس في ليزانترفاس غرافيك. اليوم ان شاء الله غنكريو ان بتي بروغرام باعتماد على راديو باتن. اليوم غنزيدو ان اوتر كومبوزون. خدمنا بلي لابيل بلي باتن بلي تكست فيلد. اليوم غنخدمو براديو باتن. دونك هنا نهز راديو باتن غنجيبو هنايا، نهز دوطخ راديو باتن، غنهز واحد الربعة هنايا. البروميي غنجي للبروبريتي ديالو ونبدل لو تكست اللي كاين فيه نرجعو روج، ونبدل الحجم ديالو دي 18. ميم شوز في الدوزيام تكست غندير جون و الحجم دي 18 عاوتاني. troisième راديو بوتن غندير بلو 18. و dernier غندير فيغ ندير 18. مزيان. الوغ غنحتاج واحد لابيل درها propriété نخويها من لو تكست سونطري اوريزونتالمون ايوا اوباك هيا سيليكسيوني باك جراوند ونختار هنا بيض. اوكي هي كتبان بيضة. الوغ نضغط على ماج اف 6 باش نخدم لابليكاسيون. هي ها هما لي راديو باتن وها هو لابيل ديالي هنا. الوغ ولكن كتلاحظوا هنا بامكاني نكوشيهم كاملين. انا بغيت نلزمو انه يختار ليا واحد منهم. ما الا كنت مسيليكسيوني روج ما عنديش الحق نسيليكسيوني بلو. وشنو الغرض من هاد لابليكاسيون؟ نسيليكسيوني روج يولي هنايا اللون احمر، جون صفر، بلو زرق، فير خضر. اذا اللون ديال الباك جراوند ديال اللابيل يتغير على حساب اين راديو باتن راني مسيليكسيوني هنايا. مزيان. اذا اول حاجه قلنا ما خصنيش نسمح ليه انه يخليني نسيليكسيوني اكثر من ان شوا هنايا. فهنا كنستعملوا ما يسمى باتن جروب. شا هاهي كنسيليكسيوني باتن جروب وكنحطها هنايا. غادي ماشي شي حاجه كتبان، ماشي ان كومبوزون كيبان. الا جيت هنايا نافيغاتور ها هو لتحت هنا النافيغاتور، شوف هذا كيتسمى النافيغاتور. الا ما عندكمش باين هنايا فجيو الويندو الفوق، جيو الويندو هنايا وقلب على نافيغاتور، شتي ها هو وضغط عليه فغيبان لك النافيغاتور هنا. مزيان. النافيغاتور كيبان لك فيه لي كومبوزون ديالك، اي حاجه مستعملها في لافينيتريا كتبان لك هنايا. فكتلاحظوا ها هي اللابيل، ها هما الربعه ديال راديو باتن، وها هو باتن جروب ها هو تزاد هنايا. ولكن هذا كومبوزون ماشي غرافيك ما كيبانش. شنو غرض من هذا باتن جروب هذا؟ غرض انه يجمع هاد لي راديو باتن كاملين في هذا الباتن جروب هذا. اون فوا كديرها ما كيبقاش يسمح لك تكوشي اكثر من واحد. الو كيفاش كندير لها؟ كيفاش كنجمع هاد لي راديو باتن كاملين في ان جروب؟ رجع هنايا وكنسيليكسيونيهم كاملين. الو كنسيليكسيوني الاول، كونترول نسيليكسيوني الثاني، كونترول نسيليكسيوني الثالث، كونترول نسيليكسيوني الرابع، ونجي لي بروبريتي هنا. فكتلاحظوا هو باتن جروب. شو باتن جروب في لي بروبريتي هنا ما نديرش نون، غندير باتن جروب. فصافي كيجمع لي هاد لي راديو باتن كاملين في هاد الباتن جروب هذا. واضحه؟ الوغ دابا ندير ماج اف 6 ولاحظوا معايا دابا انا مسيليكسيوني روج. الا سيليكسيوني جون ما كيبقاش مسيليكسيوني الروج، كيدي سيليكسيوني بلو فير. اذا دابا ما بقاش عندي الحق نسيليكسيوني اكثر من ان شوا واحد، عندي حق اختيار واحد. الوغ كنديروها بهاد باتن جروب. شو باتن جروب خصك تجيبو من الباليت ها هو وتسيليكسيوني لي 4 راديو باتن وتجي لهاد باتن جروب هذا وبلاصه نون هنايا ترجع باتن جروب وسميت الباتن جروب ديالك اللي زدتي. دابا سالينا الانترفاس غرافيك، سالينا الديزاين. دابا خصني ندخل للكود. الوغ في الكود فين بغيتو يطلع؟ فاش نكليكي على روج، ولا فاش نكليكي على جون، ولا فاش نكليكي على بلو، ولا فاش نكليكي على فير. فاول حاجه غنجي نبدل لي نون هادو باش نخدم بهم. غنجي كود وهنا راديو باتن، دونك غندير ار بي روج اونطري جون، غندير ار بي يعني راديو باتن جون اونطري. ميم شوز بلو ار بي بلو فير، غندير ار بي فير. اوكي انا سميت لي راديو باتن ديالي كامل. دونك نسمي حتى اللابيل، دونك نسميه ال بي ال كولور مثلا. مزيان. اذا دابا غنجي للراديو باتن الاول اللي هو هذا الروج هذا وغندير كليك دغوا ايفنت اكشن بيرفورمانس باقيين فيها. ها هو كيدخل ليا لا ميثود ار بي روج اكشن بيرفورمانس.
غنحيد الكومونتير وغنكتب لو نون ديال اللابيل ديالي هو اللي بغيتي تطرا فيه لاكسيون بغيتي تطرا في اللابيل. اذا ال بي ال كولور بوين وغنستعمل هنا ميثود باش كنغيروا لا كولور راه هي درنا في الفيديو اللي داز سيت باك جراوند. الوغ سيت باك جراوند والداخل كتاخذ ان بارامتر من لا كلاس كولور غندير كولور وإنا كولور هذه بغينا حمراء دونك غادي الت اونطري امبورتي كولور. الوغ هاد السطر هذا غنكوبيه لانه هو اللي غيتعاود في لي 4 غاديو بوتن كاملين. دونك غنجي لجون ايفنت اكشن بيرفورمد نجي هنا نكوبي هاد لا لين هادي وبلاصه ريد غندير يلو ميم شوز بلو. هاد المره بامكانك نعطيكم اون اوتر ميثود. لي دو ميثود اللي باش نكريو لاكشن بيرفورمد قلنا يا اما كدير كليك دغوا ايفنت اكشن بيرفورمد ولا كتجي الايفنت هنايا وتختار اكشن بيرفورمد ولا بامكانك سامبلومون دوبل كليكي عليها فكيدخلك اوتوماتيكمون الكود ديالها. شتو الوغ غنكوبي لا لين وهنا بلو دونك غندير بلو ديزاين فير دوبل كليكي كندخل لا ميثود اكشن بيرفورمانس هو كيكريها ليا وهنا جرين. طيب نخدموا البروغرام ديالنا ماج اف 6 روج جون بلو فير. اذا كيغير ليا الخلفيه اللون ديال الخلفيه بناء على ان راديو باتن راني مختار. اذا راكم نكونوا ساينا البروغرام ديالنا. دونك نرجع نشرح الكومبوزون الجديد اللي خدمنا به اليوم هو هاد راديو باتن. راديو باتن هو فاش كتبغي تكوشي اختيار من ضمن عده اختيارات. الو وإلا بغيتي تبزز عليه ما يكونش الا وحده منهم خصك تستعمل باتن جروب. كتستعمل باتن جروب كتجرو كتجيبو لهنا. هو ماشي ان كومبوزون غرافيك كيبان ليا ولكن كيبان ليا في النافيغاتور هنا لتحت ها هو تزاد شتيه. فإلا بغيتي تجمع لي راديو باتن ديالك كاملين في ان سول باتن جروب كتسيليكسيونيهم وتجي لي بروبريتي بروبرتيز ها هي وهنا باتن جروب خصك دير لو نون ديال الباتن جروب اللي غيتجمعوا فيه هاد لي 4 راديو باتن. مزيان اذا كيتجمعوا كاملين فبقى عندي الحق الا نسيليكسيوني واحد فيهم. دابا ندخلوا للمرحله ديال الكود. لا ميثود اللي كتجيري انك سيليكسيونيتي هاد الروج هادي هي لا ميثود اكشن بيرفورمانس بحال لو بوطون. فعندي 4 ديال لا ميثود هنا اكشن بيرفورمانس كل وحده مرتبطه بان راديو باتن روج كتغير ليا الخلفيه لا كولور روج كما تعلمنا في الفيديو اللي داز. جون كتغيروا ليا الصفر بلو كتغيروا ليا الزرق وفير كتغيروا ليا جرين. وهنا نشرح واحد المساله اش كتلاحظوا هنا كولور اش كاتب لو نون ديال لا كلاس ودرت بوان وعيطت على هاد الفاريابل هادي. الوغ هادي سي اون فاريابل ستاتيك كما شرحنا في السلسله ديال الجافا. فاش كنبغي نعيط على اون فاريابل ستاتيك كنكتب لو نون ديال لا كلاس ما كنكرييش ان اوبجي. هو هادشي اللي درنا هنا. هاد لي كولور هادو سو سون دي فاريابل ستاتيك ديال لا كلاس كولور والدليل انني كتبت لو نون د لا كلاس انا ما كرييتش ان اوبجي ما جيتش درت نيو كولور فهمتي ما كرييناش ان اوبجي من لا كلاس كولور. لا كلاس كولور اللي درنا ليها لامبورطاسيون هادي سي اون كلاس كاينه في الجافا بري ديفيني في الجافا. نورمالمون فاش كنعيطوا على لي كلاس مثلا في السكانر فاش كنا كنعيطوا على السكانر كان امبورطي هنا وكنجي ندير سكانر سكان ايكال نيو سكانر. اذا كنكريي ان اوبجي من لا كلاس سكانر. هنا ما درناش هادشي عيطنا غير على لو نون ديال لا كلاس وعيطنا على دي فاريابل ستاتيك كيمثلوا لي كولور. واضحه؟ اذا كنتمنى الشرح يكون واضح ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.